بمناسبة قضية مروة بنت مبارك، ايه البنت الأولى لمبارك؟ سهير رجب، اللي اتقال انها اتحجزت في مستشفى الأمراض العقلية بأوامر من سوزان مبارك. وكمان ايه سر قضية النفقة اللي رفعتها أم مبارك عليه وهو لسه ضابط صغير؟ تبدأ الحكاية سنة 2000 لما سوزان مبارك اتفقت مع جوزها حسني مبارك وطلبت منه ان يحط بنت اسمها سهير رجب في مستشفى الأمراض العقلية. مبارك وقتها ما ترددش لحظة ونفذ طلبها فورا. اتبعتت اوامر رسميه واتحطت سهير بالفعل في مستشفى المجانين. في الوقت ده محدش كان عارف ايه حكايه سهير ولا ايه سر وجودها، لكن بعد تنحي مبارك وبالتحديد في 2011 ظهرت المفاجاه. سهير رجب خرجت واتكلمت وقالت ان حسني مبارك هو والدها. ظهرت سهير في لقاءات تلفزيونيه بعد خروجها من المستشفى وقالت انها بنت الرئيس مبارك، واكدت ان السبب في ده انه ما كانش عايز يعترف بيها. لكن برضه قالت ان امها ما كانتش زي مبارك ولا حاجه، دي من ام تانية خالص. القصه اللي حكتها سهير ان مبارك سلمها لراجل اسمه الحاج رجب وقال له يربيها كويس بعيد عن الاضواء ومحدش يعرف انها بنت. فعلا الراجل ده رباها، لكن سهير فضلت تتكلم كتير عن الموضوع ده لغايه ما وصل لمبارك انها بتقول للناس انها بنته. بتقول سهير رجب ان سوزان وقتها عرفت الكلام ده فبدت الازمه، وسوزان طلبت مبارك انه يلاقي طريقه للتخلص منها، وكانت الطريقه دي انها تتحط في مستشفى الامراض العقليه وتمنع عنها اي زيارات او تواصل مع العالم الخارجي. لكن لما سهير قالت كده، في روايات تانية قالت ان سهير اصلا مصابه بانفصام في الشخصيه وبتتخيل انها بنت مبارك. لكن في روايات تانية تمسكت بكلام سهير وقالت ان هو حقيقي، لان البنت دي ممكن تكون صادقة. ودليل كلامهم انهم رجعوا لقضية تانية قديمة تخص عائلة مبارك، قضية بتأكد ان مبارك ممكن يعمل ده لانه ما كانش بار بأسرته. وده بيرجعنا لملف مهم جدا، قضية النفقة اللي رفعتها أم مبارك عليه وهو في الكلية الجوية. القضية دي تم نشرها في جريدة الفجر في يناير 2011 بعد سقوط مبارك في 2011، لما المحامي نبيل وحش حصل على ملف القضية، الملف اللي بيحمل رقم 20 لسنة 1960، وكانت في محكمة شبين الكوم الجزئية. وقتها رفعت الدعوة دي والدة مبارك السيدة نعيمة محمد مرسي المقيمة في قرية كفر مصلحة. رفعت القضية دي يوم 4/5/1960 وقالت في الدعوة ان ابنها حسني مبارك لما دخل الكلية الجوية ما بقاش يزورها الا ايام قليلة جدا، حتى والده نفسه لما كان بيروح يزوره مبارك كان بيرفض يقابله. لما مات ابوه الام تحملت المسؤولية وبقت محتاجة مساعدة مالية عشان تصرف على بيت ولادها، لكنها فوجئت ان ابنها مبارك كان رافض يساعدها رغم انه كان وقتها ميسور الحال وكان مرتبه 15 جنيه. فالام اضطرت وقتها تلجأ للقضاء، وكان اسم محاميها اسمه عبد المنعم محمد، ورفع قضية على مبارك قضية نفقة. والمحكمة فعلا حددت جلسة للنظر في الدعوة يوم 26 مايو 1960. لكن المحامي نبيه الوحش بيقول ان مبارك كان ذكي جدا واتدخل وقفل ملف القضية بنفسه، وبعدها بدأ يدفع لأمه نفقة شهرية. وخلينا نرجع بقى لقصة سهير رجب. لما اتكشفت القضية دي بدأت قضايا تانية من النوع ده تظهر على الساحة حتى يومنا هذا، وكان أشهر القضايا دي قضية مروة يسري المعروفة على التيك توك باسم لقب بنت مبارك. مروة لما اتقبض عليها وكيل النيابة سألها بسؤال صريح: هل انت بنت مبارك ولا لا؟ فقالت وفقا للاتحادات الرسمية انها اتخطفت وهي عندها 1.5 سنة واتربت عند اسره في امبابه. والاسره دي لما كان بتسالهم قالوا لها احنا لقيناكي في الشارع، وكان بيضربوها ضرب شديد وبيعاملوها معامله سيئه. مروه اتجوزت واتطلقت، ولما دخلت عالم السوشيال ميديا انشات حوالي 40 حساب مختلف باسماء مستعاره، بينها مروه بنت مبارك ابنة رئيس مبارك، وقالت انها لجأت الاسلوب ده عشان تواجه اي اساءة ضدها وكمان عشان يكون عندها حضور وتأثير. المثير بقى انها قالت في التحقيقات ان مستشارة الرئيس الاسبق محمد مرسي هي اللي قالت ليها ان والدها الحقيقي هو مبارك، وان والدتها هي الفنانة ايمان التوخي، ومن وقتها تمسكت بلقب بنت مبارك. كمان بتقول ان اللقب ده اداها قوة في مواجهة اي حد بيواجهها. في النهاية خلينا نرجع نشوف الصورة الكاملة. حسني مبارك طول حياته كان بيرفض يتكلم عن ماضيه الاسري، يعني احنا عارفين مين عيله عبد الناصر وعارفين مين اخوات الستات وعيلته، لكن عيله مبارك كان دايما ملف مغلق. حتى اخوه سامي مبارك اللي لما ظهر في الاعلام في بدايه حكم مبارك حصل خلاف كبير جدا معاه وتم تهميشه بشكل كامل. الخلاصه ان كل الابواب دي لازم تتقفل عند باب القضاء، لان اي ادعاء من غير مستند او حكم قضائي بيتحول لتشهير مباشر، واللي عايز يعرف الحقيقه الكامله لازم يتعامل مع الوثائق الرسميه مش مجرد اشاعات
واحده تطلع تقول انا بنت مبارك، والتانيه تبقى في مستشفى الامراض العقليه تقول نفس الكلام. في النهايه السؤال مطروح ليكم، هل انتم شايفين فعلا ان مبارك كان عنده ولاد وانكرهم ولا لا؟ شاركونا برايكم في التعليقات وعلى الفيديو، لايك وشير، وتابعونا على صفحتنا على الفيسبوك وقناتنا على اليوتيوب وقناتنا على تيك توك.